ريلي انت مو شاعر، انت هذا قاعد تسرد كلام. مثال اغنيه برافو عليك، اكيد هذا اللي اقول لك الركيكه فاعي، هي تستس على قولتهم وايد. اللي ما يحترم راح يحترم وجهه النظر براحته. طيب سؤال، يقولون دلال مغروره. اي مغروره الى حد التغلي والتباهي. شابه موجوده في الوسط، ما خفتي من العداوات؟ بغى يزل لساني باغنيه، خلني ساكته. تنازلين عن حقوقك الماديه في مزاجي، ما احد يجبرني. شلون تواجهين النقد دلال؟ اقول لك اول مره يغني، الله يرحمه الله يرحمه يعني في من حياتي. هذا انت، لا انت عندك جينات بدويه انا متاكد. ادعس شنب منه كسر في قلبه خاطر مره. يا ساتر، مشاكل كل واحد واخلاقه. وتوصل عريديد يلا اخذ حقه، ما يقدر يتكلم لان في بعضهم ما يحترمون الحق. عرفت الشعر منه؟ طبعا. كلمتي؟ مجتمعنا انا كبنت كويتيه بنت من قهوي منو بيصدقني؟ من عطني فنان من الفنانين ما دخلت عليه. ليش ما نقول شاعره وخلاص؟ الجريده تتغنى. اوف. لا هذه قويه. دخلت دلال بتريننج، كل شعراء بدو نبط، قلت يا رب انا شايلني بينهم، انا بالتريننج ايش بقول انا؟ شلون واجهتي المأزق هذا؟ في حركه اسويها لا شعوري هذه. عشان ما ظهر للاعلام ما حبيتي تحرقين المفاجاه، انا جيت حركتها عليك. السخيفين اللي خذوا من المطرب الاول يرجعون ياخذون منه. قاعد يستغلون دلال، مو قاعد يجيبون لنا شعر. انا ما قلت شيء في اسفاف، انا اخلي الكل يسكت. فيك حاجه مو طبيعيه الى حد المهالك يا جماعه، وهي طويله يعني.